السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكم حبايب قلبي، شلونكم، شخباركم، عساكم بخير. اليوم بنسولف على شغلتين. اول شغلة التحديث الجديد، بصراحة تحديث خرافي، تحديث يجنن، تحديث مسلي وبنفس الوقت تستفاد منه هواي. كتب سحرية وزجاجات سحرية تخليك تسهل عليك التطويرات والشغلات هواي. بصراحة هالمرة التحديث خرافي خرافي خرافي. هسه اذا اريد اقول هذني كلهم حلوات، اهم شيء هذا عندي انا بصراحة. هذا تقدر تنهي بيه الملك اذا هستوك طورته، او الملكة هستوك طورتها او طورت الملك، تقدر هستوك تنهيه بنفس الوقت تنهيه. وهذا بصراحة شيء عجبني، بدون جواهر، لان صراحة ما احب اصرف جواهر، ما تشوفوني مفلس. وبالنسبة المهمات، بصراحة مهمات مسلية زين. وثاني شيء يخلي الكلان مالتك كله يرجع يتواصل ويهجم. مثل ما تشوفون انا اغلب جماعتي هجموا ودي يهجمون ومستمرين. هذا اول شيء اليوم ردت اسولف عليه. الثاني شيء فشي بصراحة عجيب، بس اوقفوا خل انزل لي اي شيء بس هيجي. وقلت لكم انا ما احب الجواهر. ثاني شيء اكو شغلة عجيبة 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 بصراحة، قلت لازم اشارككم بيها. والشغلة هاي استغربت من شفتها. مثل ما تشوفون حبايب قلبي، السفينة محطمة وين؟ هنا. سر هاي السفينة لحد الآن ما نعرف، وجابها هنا ما حد يدري، وشنو فيلمها ما حد يعرف، واللي يعرف عليها شي يا ريت يكتب لي بالتعليقات. ثالث شي حبيت اراويكم هجمة، بصراحة هجمتها قبل شوية، وهجمة بصراحة مو طبيعية. هو تاون 9 اي، بس شوفوا موارده، شوفوا موارده 900,000 اكسير، 861 ذهب، 2300 نفط. مواد خرافية بصراحة، موارد خرافية. أنا ما ردت أطب عليه لأن تاون 9، بس من شفت موارده بصراحة ما قدرت أقاوم، موارد فشي. طبعا دا أسرع الهجمة عمود الفيديو لا يطول عليكم وتضوجون منه. شوفوا طبعا مسحته، بس موارد بصراحة 900,000 اكسير وثمانمية وواحد وستين ذهب، 2300 نفط. أنا أساسا ما محتاج لا النفط ولا الإكسير، هاي 900 ما محتاجها، لأن اثنينهن أنا أساسا مفول. مثل ما تشوفون مواردي، بس الذهب أنا كنت معوز بيه. العفو، وإن شاء الله أكون فدتكم بهذا الفيديو، وإن شاء الله ترقبوا الفيديو القادم، أكو هم شي جديد راح أراويكم إياه وراح نسولف عليه، وترقبوا التحديث الجاي هم راح أنزل لكم إياه. وتحياتي لكم، وأشوفكم بألف خير.